أهلا بكل متابعينا. النهاردة هنتكلم عن موضوع شاغل الكل، وهو الخلاف بين نجم الأهلي إمام عاشور والمدير الرياضي محمد رمضان. استعدوا، القصة فيها أحداث كتير. بداية، إمام عاشور اتغرم 1,000,000 جنيه مصري وتوقف عن اللعب لفترة. ليه؟ بسبب اعتراضه على قرارات المدرب مارسيل كولر وخلافه مع قائد الفريق محمد الشناوي خلال مباراة هامة في دوري أبطال أفريقيا ضد استاد أبيجان. لكن القصة ما انتهتش هنا. بعد ما غاب عن مباراة البنك الأهلي، رجع عاشور للتدريبات. محمد رمضان طلب منه يركز في اللعب وبس، مفيش سهرات ولا إملاء مناسبات عامة. بس طبعاً الأمور مشيت بشكل مختلف. ظهر فيديو لإمام عاشور وهو بيحضر فرح واحد صاحبه عن طريق مكالمة فيديو. يا خبر، ده طبعا ما عجبش مسؤولي الأهلي ولا الجماهير. عاشور اعتذر للشناوي وطلب من رمضان يقلل الغرامة، لكن رمضان رفض. عاشور تقبل القرار ورجع للتدريب. لكن مش كل الأخبار وحشة. المدرب كولر اتدخل وطلب من رمضان يسامح عاشور، خاصة إن عاشور لاعب مهم للفريق وكأس العالم للأندية قربت. ودلوقتي عاشور رجع يتدرب بشكل طبيعي وبيستعد للمباراة المهمة ضد أورلاندو بيراتس في دوري أبطال أفريقيا. متنسوش إن عاشور قدم أداء رائع من ساعة ما انضم للأهلي في صيف 2023 من ميتيلاند الدنماركي مقابل 3.5 مليون يورو. ساعد الفريق يكسب دوري أبطال أفريقيا والدوري المصري وكأس مصر وكأس السوبر المصري مرتين، وكيكتين المركز الثالث في كأس العالم للأندية. إنجازات مش قليلة. إيه رأيكم؟ تفتكروا إمام عاشور هيقدر يركز في الملعب ويبعد عن المشاكل؟ قولوا لنا رأيكم في التعليقات. بريك تايم اوف همفيز. وما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد في عالم الكورة. أشوفكم في فيديو جديد.